خدي يا مرت عمي يا مدللة، تفضلي. لا لا تاكلي نانا، لا تاكلي. ليش ابني ليش؟ اسكت ولك اسكت. لا شوفي شوفي شو هالعياط هذا؟ شو صار له؟ بدي طعمي امك صار هو يعيط. خليها لنانا تاكل. ليش يا ابني ليش؟ أمانة تخليها تاكل، أمانة. كيلي كيلي مرت عمي، لا تردي عليهم. طعميها. لك اترك لي ايدي ولك، اتركها، عم اقول لك اترك ايدي. ليش هيك عم تعمل ولا؟ بعد هيك خليني اعرف طعمي نانتك. هاشم تعال هون لشوف، تعال هون تعال. طب الاكل سم، ما انت ما عم تفهم علي. سم؟ بتعرف شو هو السم ليش؟ ايه بابا، شفت عم تحط لها سم قبل ما طعميها لنانا. كذاب هذا ابن عمي، كذاب. لك بعرف بعرف كذاب، هذا ايش فهمه؟ امشي بابا خلينا نلعب، امشي. خلي تاكله، خلي تاكله. لا خلص حبيبتي، كلي لك هالمعلقة بقى قدامه وخلصينا. هذا